وكنذكر هنا جماعة ولاد عيسى، سيد العابد، سبت سايس، سيدي محمد خديم، زاوية سايس، سيدي إسماعيل التابعين بإقليم الجديدة. السيد الوزير، بغيناكم تعطيونا الإجراءات اللي غادي تقوم بها الوزارة باش تصحح هاذ الوضعية بالنسبة لمراقبة هاذ البوطوات وبالنسبة للتجديد والسلام عليكم. السيد الوزير، اسمح لي بغيت نسولك، واش غنبقاو 5 سنين وسنين وهما طايحين لنا هاذ البوطوات تنديرو سؤال في البرلمان ولا؟ الله يجازيك بخير، راه حنا كتبنا للوزارة السابقة، اتصلنا بالهاتف، ما خلينا ما درنا شي حاجة ما كاينة، والله يجازيكم بخير إلا ما سرعوا بهاذ. شكرا السيد. وبلاتي واحد الدقيقة، تصفات باغي تحسبي عليا.